الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض. الله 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 ما شاء الله. الله أكبر ما شاء الله. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. الله الله ما شاء الله. الله الله الله. المصباح في زجاجة. الزجاجة كأنها كوكب يوقد من شجرة مباركة زيتونة. يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. الله الله الله. نور على نور. يهدي الله نوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس. والله بكل شيء عليم. الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. الله الله ما شاء الله. المصباح في زجاجة. الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية.
بارك الله في سعيد. ما شاء الله.
الله أكبر. سبحان الله. حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه. والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر اللجي يغشى
الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى الله فلم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب